أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما زال الحديث جاريا عن السرايا والغزوات في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وتحدثت في الخطبة الماضية عن سرية ضد بني فزارة، نجد بصدد هذه السرية في التاريخ واقعة عن قتل أم قرفة، ويبدو جليا من الأسلوب الذي ذكر به بعض المؤرخين هذه الواقعة أنها خلاف الحقيقة. ورد في الطبقات الكبرى لابن سعد: خرج زيد بن حارثة رضي الله عنه في السنة 6 الهجرية في تجارة إلى الشام، ومعه بضائع لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فلما كان قريبا من وادي القرى لقيه ناس من فزارة من بني بدر، فضربوه وضربوا أصحابه وأخذوا ما كان معه من المتاع. ثم لما شفي زيد قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره الخبر، فبعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم، أي إلى الذين اعتدوا عليه وعلى أصحابه، فكمنوا النهار وساروا الليل، ولكن بني بدر علموا بمجيئهم. ثم صبحهم زيد وأصحابه فكبروا وأحاطوا بالحاضر منهم، وأخذوا أم قرفة وهي فاطمة بنت ربيعة بن بدر، وابنتها جارية بنت مالك بن حذيفة بن بدر. فكان الذي أخذ الجارية هو مسلمة بن الأكوع، فوهبها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فوهبها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك لحزن بن أبي وهب. وكما قلت آنفا، قد ذكرت بعض المصادر التاريخية قصة قتل أم قرفة ذكرا عجيبا مما يستحيل قبوله على ضوء تعاليم الإسلام وعمل المسلمين. على أي حال، ورد في بعض الكتب أن قيس بن المحسر عمد إلى أم قرفة وهي عجوز كبيرة، فقتلها قتلا عنيفا. ربط بين رجليها حبلا، ثم ربطهما بين بعيرين، ثم زجرهما فذهبا فقطعاها. وقتل قيس شخصين آخرين أيضا. قدم زيد بن حارثة من المهمة، فقرع باب النبي صلى الله عليه وسلم، فقام إليه عريانا يجري ثوبه حتى اعتنقه وقبله وسأله، فأخبره بما ظفره الله به. تذكر هذه الرواية أن هذه المرأة مزقت قطعتين،
ولكن حضرة صاحب زادة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه قد ذكر هذا الحادث مقرونا بالأدلة والبراهين على أحسن وجه، حيث كتب: سرية سيدنا أبي بكر رضي الله عنه التي ذكرت سابقا قد ذكر ابن سعد سرية أخرى كان فيها زيد بن الحارثة، أي أن ابن سعد يذكر في هذه السرية زيد بن الحارثة أميرا عليها بدلا من أبي بكر رضي الله عنهما، وقد ذكرها مع شيء من الاختلاف في تفاصيلها، حيث قال إن هذه الحملة كانت ضد بني فزارة العائشين بالقرب من وادي القرى، وكانوا قد هاجموا قافلة تجارية للمسلمين وأخذوا جميع ما معهم من المال والمتاع، وكان قائد هذه الجماعة المفسدة امرأة مسنة تدعى أم قرفة، وكانت عدوة لدودة للإسلام، وعندما قبض عليها في المعركة قتلها أحد أصحاب زيد اسمه قيس. أما ابن سعد فقد ذكر قصة قتل هذه المرأة كالآتي: ربطت رجلاها بحبل، ثم ربطتا ببعيرين، ثم زجر البعيران فذهبا فقطعاها قطعتين، وكانت امرأة عجوزا، ثم إن ابنتها أعطيت لسلمى بن الأكوع. هذه القصة ذكرها ابن إسحاق أيضا مع شيء من الإيجاز والاختلاف. وبناء على هذه الرواية فإن المستشرق السير ويليام موير الذي يدعي أنه يذكر الأحداث بتفصيل أكثر مما يذكره غيره من المؤرخين الأوروبيين قد ذكر هذه الواقعة في كتابه بمنتهى الشغف والشوق كمثال على وحشية المسلمين، بل قال إنه لم يذكر هذه الواقعة في كتابه إلا لأن المسلمين ارتكبوا هذه الفعلة الوحشية الشنيعة في هذه المعركة. لقد خرجوا من المدينة لمهمات قتالية كثيرة في تلك السنة، ولكن هذه أهمها، وإني لا أستطيع الامتناع عن ذكرها لأنها انتهت بفعلة شنيعة ظالمة جدا من قبل المسلمين. هذا ما قاله ويليام موير. وقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه تعليقا على ما قاله موير المؤرخ الذي يذكر في كتابه هذه الواقعة ويرجحها على الواقعات الأخرى لمجرد أن فيها دليلا على ظلم ووحشية قوم، فإنه لا يستحق أن يدعى مؤرخا محايدا، فقد كتب بنفسه أنه يترك الواقعات الأخرى ويذكر هذه الواقعة فقط، وهذا دليل على أنه منحاز وليس باحثا محايدا، ولا يتوقع من شخص غير محايد أن يوجه انتباهه إلى تحري الأمر ليعرف ما إذا كانت هذه الواقعة فعلا تتعلق بالظلم أم لا، لأنه لو فعل ذلك لم يبق في يده أي دليل. على أي حال، لقد ذكر السير ويليام موير هذه الواقعة في كتابه بشغف شديد، لكن كما سأثبت لاحقا فإن هذه الواقعة باطلة تماما وليس لها أي أساس ومفترات عقلا ونقلا. أما من الناحية العقلية فليكن معلوما أن من غير المعقول تماما أن تقتل امرأة غير متهمة بالقتل، وأن تقتل في أوضاع غير حربية وبالطريقة المذكورة في هذه الرواية، فإن الإسلام يمنع بشكل صارم من قتل النساء حتى في ساحة القتال، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم مرارا وبمنتهى الصراحة عن قتل النساء، فقد ورد في الحديث
ذات مرة وجدت امرأة من قبيلة معادية مقتولة في ساحة المعركة، فلما رآها النبي صلى الله عليه وسلم غضب غضبا شديدا، رغم أنه لم يكن واضحا في أي ظروف قتلت ومن قتلها، فأوصى صلى الله عليه وسلم الصحابة بأن لا يتكرر هذا الأمر بعدها، ولا يقتلوا أي امرأة أبدا. وبالمثل عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرسل سرية، كان من جملة الوصايا التي يوصي بها صحابته أن لا يقتلوا أي امرأة أو طفلا. إن وجود هذه التوجيهات الأساسية لا يمكن أن يجعل تصرف الصحابة، وخاصة تصرف زيد بن حارثة والذي يعتبر من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، مقبولا في قتل امرأة بهذه الطريقة التي ذكرها ابن سعد، رغم أن القتل لم ينسب في الرواية إلى زيد بل إلى مسلم آخر. لكن بما أن هذه الواقعة حدثت تحت قيادة زيد، فالمسؤولية النهائية تلقى عليه، ومن غير المقبول تماما افتراض أن زيد وهو يعرف توجيهات النبي صلى الله عليه وسلم قد أعطى الإذن لمثل هذا العمل. إذا ارتكبت امرأة جريمة فلا شك أنها تعاقب عليها، فلا توجد شريعة دينية أو قانون بلد يستثني المرأة من معاقبتها على الجريمة. وأحداث معاقبة النساء بل وإعدامهن في جريمة القتل تنشر بشكل يومي، إلا أن قتل امرأة بسبب العداوة الدينية فحسب أو مشاركتها في الحرب، وخاصة بالطريقة المذكورة في الرواية، لهو فعل يتعارض بشكل صريح مع توجيهات النبي صلى الله عليه وسلم، ويرده تاريخ الإسلام كله. إذا قيل إن هذه المرأة كانت مجرمة وأنها خططت لقتل النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكر في بعض الروايات، لذلك كان بالإمكان إصدار عقوبة القتل بحقها بصورة مشروعة، فإن السؤال المطروح هو: كيف يمكن للصحابة الذين لم يقوموا بقتل أعدائهم الرجال الأكثر قسوة أن يعاملوا امرأة عجوزا بهذه الطريقة وتحت قيادة صحابي معروف مثل زيد بن الحارثة؟ لذلك من المعقول جدا أن نعتبر هذه القصة مبنية على الكذب والتزوير، ولا يمكن لأي شخص ذي نزعة معتدلة أن يشك في ذلك. أما بالنسبة للروايات المنقولة فإن ابن سعد أو ابن إسحاق لم يقدم أي سند لهذه الرواية، ولا يمكن قبول مثل هذه الرواية من دون أي سند موثوق، المعارضة بشكل صارخ لتوجيهات النبي صلى الله عليه وسلم وطريقة الصحابة المعروف. إضافة إلى ذلك قد وردت هذه الواقعة في الكتب الصحيحة والمعتبرة مثل صحيح مسلم وسنن أبي داود دون ذكر قتل أم قرفة فيها مطلقا، وهناك اختلاف في بعض التفاصيل الأخرى بين هذه الروايات وبين التي قدمها ابن سعد وغيرهم. وبما أن الروايات الموثوقة في الصحاح تعتبر أقوى بكثير وأكثر موثوقية من الروايات التاريخية العامة، فإن رواية ابن سعد وغيره لا قيمة لها مقابل رواية صحيح مسلم وسنن أبي داود. يتضح هذا الفرق ملحوظا أكثر عندما ننظر في أن ابن سعد وابن إسحاق قد أوردا روايتهما بدون سند، في حين أن الإمام مسلم وأبا داود قد قدما روايتهما بسند كامل. ولا تساوي رواية المؤرخين العامة شيئا مقابل رواية المحدثين اللذين راعوا الاحتياط الكبير في اقتنائها. لم يرد ذكر قتل أم قرفة في الواقعة المذكورة في صحيح مسلم وسنن أبي داود. صحيح أنه لم يذكر فيها اسم أم قرفة أيضا، وذكر أمير الجيش أنه كان أبو بكر بدلا من زيد، ولكن مع كل ذلك لا يمكن أن يشك أحد في أنها واقعة مغايرة، حيث توجد تفاصيل حاسمة مشتركة بين الروايتين، مثل
تم التأكيد في كلا الروايتين أن هذه الحملة كانت ضد بني فزارة، وكتب في كليهما أن رئيسة بني فزارة كانت امرأة مسنة. ذكر فيهما أن هذه المرأة قد تم أسرها، وذكر في كليهما أن لدى هذه المرأة ابنة كانت قد أسرت معها. ثم ورد في كلتا الروايتين أن هذه البنت وقعت في حصة سلمة بن الأكوع. إضافة إلى ذلك هناك العديد من التفاصيل الأخرى المشتركة مذكورة في الروايتين، وعليه فهل يمكن لأحد أن يشكك في أن يكون هذا الوصف لواقعتين منفصلتين؟ لكننا لا نكتفي بالاستدلال العقلي، بل كتب الباحثون السابقون صراحة أن رواية صحيح مسلم وسنن أبي داود تتناول نفس الحادث المذكور بشكل مختلف من قبل ابن سعد. وقد صرح العلامة الزرقاني والإمام السهيلي والعلامة الحلبي بشكل قاطع أنها نفس الواقعة التي تناولها ابن سعد وابن إسحاق بشكل خاطئ في قصة أم قرفة. والدليل الأكثر وثوقا من ذلك هو أن الطبري قد ذكر هاتين الروايتين جنبا إلى جنب، موضحا أن كل منهما تتعلق بالحدث نفسه. باختصار، من الواضح أن رواية سلمة بن الأكوع في صحيح مسلم وأبي داود تشير إلى نفس الحادث الذي ذكره ابن سعد وابن هشام بشكل خاطئ بعنوان سرية أم قرفة. وإن رواية الصحاح الستة بسند كامل والمروية على لسان أحد شهود هذا الحادث لا بد أن يرجح على رواية غير موثوقة لابن سعد وابن هشام. لذا لا يبقى هناك مجال للشك بأن واقعة القتل الشنيع لأم قرفة هي حادثة ملفقة لا أساس لها من الصحة، وقد وجدت طريقها إلى بعض الروايات التاريخية بفعل عدو خفي للإسلام أو منافق. والحق أن حقيقة هذه السرية لا تتجاوز ما ذكره مسلم وأبو داود. وليس من المستغرب أن يتم تسجيل واقعة خاطئة في التاريخ، فأمثال هذه موجودة في تاريخ كل أمة وكل بلد، ولكن المستغرب حقا أن يقوم شخص مثل سير ويليام بإدراج هذه الواقعة الخاطئة في كتابه دون أي تحقيق، معترفا صراحة بأن السبب الوحيد لإدراجها هو أنها تقدم مثالا على سلوك ظالم للمسلمين. على أي حال، إنها واقعة خاطئة لم تحدث على هذا النحو. ثم يذكر في التاريخ سرية عبد الله بن عتيك إلى أبي رافع، وذكر ابن سعد أن هذه السرية حدثت في رمضان في 6 من الهجرة. لقد كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في بحثه الذي استقاه من كتب التاريخ المختلفة ما يلي: اختلفت الروايات في تحديد زمن قتل أبي رافع، فقد أورده البخاري متبعا الزهري بعد قتل كعب بن الأشرف دون تحديد تاريخ معين له، وهذا صحيح في حد ذاته، ويبدو أنه ورد ذكر هذين الحادثين متتابعين لتشابه طبيعتهما. ذكر الطبري أنه وقع في السنة 3 للهجرة بعد حادثة كعب بن الأشرف، وذكر الواقدي أنه حدث في السنة 4 للهجرة. أما ابن هشام فقد ذكر نقلا عن ابن إسحاق أنه وقع بعد غزوة بني قريظة التي حدثت في أواخر السنة 5 للهجرة، وبالتالي يمكن اعتباره في أوائل السنة 6 للهجرة، لكن ابن سعد ذكر صراحة أنه وقع في السنة 6، وتبعه في ذلك معظم المؤرخين، والله أعلم. كان الأوس قد قتلوا كعب بن الأشرف اليهودي قبل غزوة أحد بسبب عداوته للرسول صلى الله عليه وسلم وتحريضه ضده،
ويقول ابن إسحاق إن الخزرج بعد انتهاء غزوة الخندق وقضية بني قريظة طلبوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم الإذن بقتل سلام بن أبي الحقيق يعني أبو رافع الذي كان من الذين حشدوا الجيوش ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان في خيبر فأذن لهم. كانت القبيلتان الأوس والخزرج تتنافسان في خدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم كالبعيرين الفحلين، فإذا قام الأوس بعمل لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال الخزرج إنهم سيسبقوننا بهذا العمل في الفضل عند رسول الله وفي الإسلام، فلا يتوقفون حتى يقوموا بعمل مماثل، وإذا قام الخزرج بعمل سعى الأوس للقيام بمثله. فحين قتل الأوس كعب بن الأشرف لعداوته لرسول الله صلى الله عليه وسلم قال الخزرج والله لن يسبقنا الأوس بهذا الفضل أبدا. وكانوا يتنافسون في الأعمال التي تقربهم إلى الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، فبحثوا عن شخص يماثل كعب بن الأشرف في عداوته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فتذكروا ابن أبي الحقيق الذي كان في خيبر أو أرض الحجاز. قال ابن سعد قال الخزرج إن أبا رافع ابن أبي الحقيق جمع قبيلة غطفان والمشركين من حولها وحدد لهم أجرا كبيرا لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فطلب الخزرج من رسول الله صلى الله عليه وسلم الإذن بقتله فأذن لهم. فخرج 5 رجال من بني سلمة من الخزرج وهم عبد الله بن عتيك ومسعود بن سنان وعبد الله بن سعد كان اسمه أسود بن خزاعي وكان حليف الأنصار من قبيلة أسلم، وأضاف البراء بن عازب عبد الله بن عتبة كما ورد في صحيح البخاري فأصبحوا 6، وأضاف ابن عقبة والسهيلي أسد بن حرام وبذلك أصبحوا 7، وأمر عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عتيك ونهاه عن قتل النساء والصبيان. انظروا هنا أيضا قد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوح عن قتل النساء، وقد وردت تفاصيل قتل أبي رافع في صحيح البخاري كما يلي: عن البراء بن عازب قال أن أبا رافع كان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا ويعين عليه، وكان في حصن له بأرض الحجاز، فلما دنا منه هؤلاء وقد غربت الشمس وراح الناس بسرحهم قال عبد الله لأصحابه: اجلسوا مكانكم فإني منطلق ومتلطف للبواب لعلي أن أدخل. فأقبل حتى دنا من الباب ثم تقنع بثوبه كأنه يقضي حاجة وقد دخل الناس. وفي رواية أخرى من البخاري قال عبد الله بن عتيك: فتلطفت أن أدخل الحصن ففقدوا حمارا لهم فخرجوا بقبس يطلبونه، قال فخشيت أن أعرف، قال فغطيت رأسي وجلست كأني أقضي حاجتي، فهتف به البواب: يا عبد الله إن كنت تريد أن تدخل فادخل فإني أريد أن أغلق الباب، فدخلت فكمنت. وفي رواية أخرى: فدخلت أنا أيضا ثم اختبأت في مربط حمار عند باب الحصن، فلما دخل الناس أغلق الباب ثم علق الأغاليق على وتد، قال فقمت إلى الأقاليد فأخذتها ففتحت الباب. وفي رواية: فلما هدأت الأصوات ولا أسمع حركة خرجت، قال ورأيت صاحب الباب حيث وضع مفتاح الحصن في كوة. وورد أيضا في البخاري: كان أبو رافع يسمر عنده وكنت أراه يتحدث مع أصحابه في مجلسه
في علالية له، فلما ذهب عنه أهل سمره. وفي رواية من البخاري أن الناس تعشوا عند أبي رافع وتحدثوا حتى ذهبت ساعة من الليل، ثم رجعوا إلى بيوتهم، فصعدت إليه فجعلت كلما فتحت بابا أغلقت علي من داخل. قلت إن القوم نذروا بي لم يخلصوا إلي حتى أقتله، فانتهيت إليه. وفي رواية أخرى ثم عمدت إلى أبواب بيوتهم فغلقتها عليهم من ظاهر، فإذا هو في بيت مظلم وسط عياله لا أدري أين هو من البيت. فقلت يا أبا رافع، قال من هذا؟ فأهويت نحو الصوت فأضربه ضربة بالسيف وأنا دهش، فما أغنيت شيئا إذ لم يصب سيفي الهدف، وصاح. فخرجت من البيت فأمكث غير بعيد، ثم دخلت إليه فقلت في لهجة المغيث مغيرا صوتي: ما هذا الصوت يا أبا رافع؟ فقال: لأمك الويل، إن رجلا في البيت ضربني قبل بالسيف. قال: فأضربه ضربة فأثخنته ولم أقتله، ثم وضعت ضبة السيف في بطنه حتى أخذ في ظهره. وذكر في رواية أخرى في بيان الهجمة الثانية أني أهويت إليه مرة أخرى فضربته ثانية فلم تغن شيئا، فصاح وقام أهل بيته. ثم جئت وغيرت صوتي كأني مستغيث، أي جاء مرة ثانية بصوت متغير، فإذا هو مستلق على ظهره، فوضعت السيف على بطنه ثم تحاملت عليه حتى قرع العظم. هذه أيضا من روايات صحيح البخاري. أدركت أنني قد قتلته، ثم فتحت الأبواب بابا حتى أنهيت إلى درجة له، فوضعت رجلي وأنا أرى أني قد انتهيت إلى الأرض فوقعت. ظن أنها درجة أخيرة، ولكن كانت هناك بعض الدرجات باقية، فوقع في ليلة مقمرة فانكسرت ساقي. وفي رواية أخرى أن مفصل ساقي انزلق فعصبتها بعمامة، ثم انطلقت حتى جلست عند الباب وقلت: لا أخرج الليلة حتى أعلم أقتلته. فلما صاح الديك كما تصيح الديك في الصباح عادة، قام الناعي على السور فقال: أنعي أبا رافع تاجر أهل الحجاز. فانطلقت إلى أصحابي وقلت: قتل الله أبا رافع. فانتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته، فقال: أبسط رجلك. فبسطت رجلي فمسحها وهو يدعو فكأنها لم أشتكها قط. وفي رواية عن عبد الله بن عتيق قال: جئت إلى أصحابي متعثرا فقلت: اذهبوا وبشروا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإني لن أذهب حتى أسمع صوت الناعي. فلما قرب الصباح صعد الناعي وقال: أنعي أبا رافع. قال عبد الله بن عتيق: فقمت أمشي وما بي من ألم، فأدركت أصحابي قبل أن يصلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه رواية تخبر بأن ألمه كان قد زال قبل وصوله إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحادث رواه الإمام البخاري عن البراء بن عازب، وفيه أن عبد الله بن عتيق قتل وحده أبا رافع، ولكن ابن عقبة وابن إسحاق ومحمد بن عمر
وابن سعد وآخرون ذكروا أن عبد الله بن عتيق وجميع رفاقه شاركوا معا في القتل. قام بتحليل ذلك حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا، وذكر أن رؤساء اليهود الذين كان تحريضهم وإثارتهم للفتنة قد أدى إلى معركة الأحزاب الخطيرة ضد المسلمين في أواخر السنة الخامسة للهجرة. كان من بينهم حيي بن أخطب الذي لقي جزاءه مع بني قريظة، لكن سلام بن أبي الحقيق المكني بأبي رافع كان لا يزال حرا في منطقة خيبر ومنشغلا بإثارة الفتن، بل إن الهزيمة المذلة للأحزاب والنهاية المروعة لبني قريظة زادته عداوة. وبما أن قبائل غطفان كانت تسكن قرب خيبر، وكان يهود خيبر وقبائل نجد كالجيران، فقد اتخذ أبو رافع الذي كان تاجرا كبيرا ورجلا ثريا عادة تحريض القبائل الوحشية والمحاربة في نجد ضد المسلمين، وكان في عداوته لرسول الله صلى الله عليه وسلم مثيلا تماما لكعب بن الأشرف. ففي ذلك الزمن الذي نتحدث عنه قدم مساعدة مالية كبيرة لبني غطفان لمهاجمة النبي صلى الله عليه وسلم. ويثبت التاريخ أن الخطر الذي نشأ من قبل بني سعد في شهر شعبان، والذي أرسلت له قوة عسكرية من المدينة تحت قضاية سيدنا علي رضي الله عنه لمواجهته، كان وراء ذلك الخطر أيضا يهود خيبر الذين كانوا يقومون بكل هذه الأعمال الشريرة تحت قيادة أبي رافع. لكن أبا رافع لم يكتفي بذلك، كانت نار عداوته متعطشة لدماء المسلمين، وكان وجود النبي صلى الله عليه وسلم يؤرقه كالشوكة في عينيه. وأخيرا اتخذ هذا التدبير أنه بدأ مرة أخرى بجولة في قبائل نجد بني غطفان وأخرى، كما فعل في معركة الأحزاب، وبدأ في جمع جيش عظيم لتدمير المسلمين. بعد معركة الأحزاب بدأ في تشكيل جيش آخر للهجوم مرة ثانية. عندما وصل الأمر إلى هذا الحد وبدأت مشاهد الأحزاب تتكرر أمام أعين المسلمين، حضر بعض الأنصار من قبيلة الخزرج إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا: لا علاج لهذه الفتنة إلا القضاء على مصدرها أبي رافع، هذا هو العلاج الوحيد. ففكر النبي صلى الله عليه وسلم أن قتل رجل واحد مفسد ومثير للفتن أفضل بكثير من سفك دماء واسع في البلاد. فأذن لهؤلاء الصحابة وأرسل 4 صحابة من الخزرج تحت قيادة عبد الله بن عتيق الأنصاري إلى أبي رافع، لكنه أكد عليهم قبل ذهابهم ألا يقتلوا امرأة أو طفلا بأي حال. أكد مرة أخرى: فكيف كان ممكنا أن يقتلوا امرأة هناك؟ فانطلقت هذه المجموعة في شهر رمضان من السنة السادسة للهجرة، وأنجزت مهمتها بحذر شديد، ثم عادت، وهكذا زالت سحب هذه المصيبة من أجواء المدينة. وردت تفاصيل هذه الحادثة في صحيح البخاري الذي تعد روايته أصح روايات هذا الموضوع، وكما ذكرت أنه ذكرها بأسلوبه، وهي كما يلي: عن البراء بن عازب: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي رافع اليهودي رجالا من الأنصار فأمر عليهم عبد الله بن عتيق، وكان أبو رافع يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحرض الناس ضده ويعين عليه. دنا عبد الله بن عتيق وأصحابه من حصن أبي رافع، وعندما غربت الشمس ترك عبد الله بن عتيق أصحابه خلفه وانطلق بنفسه إلى باب الحصن، وجلس بالقرب منه متقنعا بثوبه كأنه يقضي حاجة.
وعندما جاء البواب ليغلق باب الحصن نظر إلى عبد الله ونادى قائلا: يا رجل، إني سأغلق باب الحصن، فإن كنت تريد الدخول فتعال بسرعة. فدخل عبد الله وهو ملتف بثوبه بسرعة من الباب وكمن في جانب، ثم قام البواب بإغلاق الباب وعلق مفتاحه على وتد قريب ومضى. وبعد ذلك يروي عبد الله بن عتيق قائلا: خرجت من مكاني وأول ما فعلته هو فتح قفل باب الحصن حتى أتمكن من الخروج بسرعة وسهولة عند الحاجة. وكان أبو رافع يسمر عنده وكان في علالية له، فلما ذهب عنه أهل سمره وساد السكوت صعدت إليه فجعلت كلما فتحت بابا أغلقت علي من داخل، فلما انتهيت إليه فإذا هو في بيت مظلم كأنه يستعد للنوم بعد إطفاء السراج، وكان البيت مظلما تماما. فقلت: يا أبا رافع. قال: من هذا؟ فأهويت نحو الصوت فأضربه ضربة بالسيف وأنا دهش بسبب شدة الظلام، فما أغنيت شيئا وصاح، فخرجت من البيت فأمكث غير بعيد ثم دخلت إليه فقلت مغيرا صوتي: ما هذا الصوت يا أبا رافع؟ فلم يعرف صوتي المتغير، فقال: لأمك الويل، إن رجلا في البيت ضربني قبل بالسيف. سمعت هذا الصوت فأهويت إليه مرة أخرى وضربته بالسيف، ولكنه لم يقتل هذه المرة أيضا، وإن كانت الضربة قوية، ثم ضربته مرة ثالثة حتى قتلته. ثم جعلت أفتح الأبواب بابا سريعا، وخرجت من الغرفة حتى انتهيت إلى درجة له، فوضعت رجلي وأنا أرى أني قد انتهيت إلى الأرض فانكسرت ساقي، وفي رواية انزلق مفصل ساقي، فعصبتها بعمامة ثم انطلقت وخرجت من هنالك، فقلت: لا أخرج الليلة حتى أعلم أقتلته. فاختبأت في مكان قرب الحصن، فلما صاح الديك قام الناعي على السور فقال: أنعى أبا رافع تاجر أهل الحجاز. فانطلقت إلى أصحابي ثم انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته القصة كلها، فقال: أبسط رجلك، فبسطت رجلي فمسحها وهو يدعو فكأنها لم أشتكها قط. وفي رواية أنه عندما هجم أبو عتيك على أبي رافع صاحت امرأته بشدة، فخفت أن ينتبه الناس بسماع صوتها، فرفعت سيفي عليها، ثم تذكرت نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل النساء فامتنعت. أقول هنا يجب أن نتذكر أنه لم يرفع سيفه على المرأة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد منع من قبل النساء، مع أنه كان في خطر كبير. جاء في سيرة خاتم النبيين: لا حاجة لنا إلى الخوض في نقاش لتبرير قتل أبي رافع، لأن مكائده الدموية منتشرة على أوراق التاريخ بكل وضوح، ويجب أن نتذكر بهذا الخصوص مبدئيا: واحد، أنه كانت حالة المسلمين آنذاك ضعيفة جدا، إذ كانوا محاطين بالأخطار والمصائب من كل حدب وصوب، وكانت نيران المعارضة مشتعلة في كل جانب، وكأن البلد كله كان متحدا على القضاء على المسلمين قضاء نهائيا. ثانيا، في تلك الظروف العصيبة كان أبو رافع يحرض القبائل المختلفة ضد الإسلام، وكان يعد عدته ليهاجم المدينة قبائل العرب الهمجية كلها متحدين مرة أخرى، كما حدث في غزوة الأحزاب من قبل. ثالثا، لم تكن في بلاد العرب حين ذاك حكومة رسمية ليطلب منها العدل والإنصاف، بل كانت كل قبيلة حرة في حد ذاتها، فلم تكن هناك طريقة سوى هذه الطريقة تضمن استتباب الأمن، ولم تكن باليد حيلة أخرى تضمن حماية الأنفس.
كان اليهود في حالة الحرب ضد المسلمين سلفا، فكانت الحرب قائمة بين اليهود والمسلمين. لو هاجم جيش المسلمين اليهود بشكل واضح في هذه الظروف لوقعت الخسائر الكبيرة في النفوس والأموال، وكان هناك خطر أن تتسع دائرة الحرب وتؤدي إلى دمار عالمي. فما فعله الصحابة في ظل تلك الظروف كان جائزا ومشروعا، وإن مثل هذه الإجراءات تعد مشروعة تماما إذا كان قوم من الأقوام يعيش حالة الحرب ويواجه حالة بين الموت والحياة، وقد اتخذها كل أمة وكل مجتمع حسب الحاجة في كل عصر. ولكن من المؤسف أنه في عصر الانحطاط الأخلاقي الحالي وصل التعاطف مع المجرم إلى حد غير مشروع حتى يصبح الظالم بطلا، كما نرى اليوم أيضا أن الظالمين يعدون أبطالا. والعقوبة التي يتلقاها الظالم بسبب جرائمه تجذب تعاطف الناس، ويتعاطف معه المغرضون وينسى الناس جرائمهم. لكننا نعترف أن الإسلام ليس بدين المشاعر الباطلة، فهو يعد المجرم مجرما ويعد عقابه رحمة للبلد والمجتمع، وهو يعلم بقطع العضو النتن من الجسد ولا ينتظر إلى أن يفسد العضو العفن الأعضاء السليمة والصحيحة. أما مسألة طريقة العقاب فقد تم التوضيح أنه في ظل الظروف السائدة في جزيرة العرب آنذاك، وفي ضوء حالة الحرب القائمة بين المسلمين واليهود في ذلك الوقت، كانت هذه الطريقة هي الأفضل والأنسب لإرساء دعائم السلام في العالم. إن رواية البخاري عن شفاء ساقي عبد الله بن عتيك لا تصرح بما إذا كان هذا الشفاء قد حدث بشكل فوري بطريقة خارقة للعادة، أم أنه ظهر تدريجيا متبعا مساره الطبيعي. وفي الحالة الأخيرة سيعد هذا حدثا عاديا، وسيكون تأثير دعاء النبي صلى الله عليه وسلم مقتصرا على أن الإصابة لم تترك أي أثر دائم ولم تؤدي إلى أي نتيجة سيئة، بل استعادت ساق عبد الله في النهاية قوتها الكاملة والأصيلة، وزال أثر الإصابة تماما. ولكن إذا كان هذا الشفاء قد حدث فوريا بشكل خارق للعادة فقد كان بالتأكيد معجزة من قدر الله الخاص التي أظهرها نتيجة دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وبركته. ويقول حضرته: هناك مزيد من الأحداث من هذا القبيل أتناولها مستقبلا إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر